اجلدوهم وتضل انت ولحن bot في الاخير. يلا اجلدوا الخمسة اللي ضلوا الاخيرين وتضل انت ولحن. يو يو مستحيل. هذا واحد. يلا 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 خلي لحن bot عايش بربك. Let me down. Let me down. كلهم عند لحن bot، كلهم 20 واحد عند لحن bot، 20 واحد. وين لحن bot؟ خلينا نروح افزع له. وين؟ بال fields، كمل بال fields لقدام وين ما انت كنت كمل، برا ال zone، هو برا ال zone. حلو. اوب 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 اوب. يلا لحن bot، لحن bot بال pistol كمان بده يجيب. والله لحن bot قاعد يحاول بال pistol كمان. يلا لحن تقدر والله بتقدر. والله اسطورة يا لحن. ترى easy easy. والله اسطورة لو يعملها بال هذا واحد، هذا واحد. لو في دم 100 بنعمل room بس. اوب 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 اوب, أوب. يا يا اسطورة يا لحن يا والله والله كفو. بس الحلو بالموضوع هذاك ما كان عنده خوذه، ها 147 عطاها له فورا في راسه. والله كفو لحن bot. يلا حموده، يلا حموده تستطيع، افعلها وطير راسه يا حموده، افعلها وطير هذا. اوه حموده حاول بال pistol مرة ثانية، الله لو فعلها مرة ثانية بال pistol. الله لو فعلها ورزل شواربهم. يلا يلا يلا. اوب واحدة حمراء 40، حبة حمراء اسطورية. يلا كسرت الخوذة، انكسرت الخوذة. خليها عم يدم، خليها. والله ما دمجتك. شو واحدة حمراء؟ ايه 46 تدمج صار يعبي دم. هذا كيف لو يبدع 108؟ عرفت شو بتساوي عليه؟ شوف شوف الطريقة الذكية، بدي ادمجه، بدي ادمجه واحدة حمراء واكمل عليه بال pistol. طلع. يلا يلا كسر له الخوذة وبعدها كمل له بال pistol. لا لا اعطاك headshot، اعطاك headshot حموده. okay okay. شوف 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 كل الو الو الشباب، السلام عليكم. الو ماهر. شو ماهر، سمعت اخبار حلوة عن البطولة اللي لعبتوها اليوم، شو عملتوا بالبطولة؟ والله بيض. بيض؟ عليكو لعب معكم اليوم؟ لا عليكو لا، هو كان فاتح بس. اوه ثلاث حبات حمر، دمه نقطع عليه. لحظة لحظة لحظة، يلا اعطيها له بال pistol. اوب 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 يا وحش يا اسطورة، والله وفعلها، والله وطيرها لهم بال pistol يا وحش. والله كيف متعه يا اخي ال one shot تبع ال pistol هذه، والله اسطورية. لو في Deagle يا عفو الله عليك. والله ال Eagle المفروض يضيفوه في الرومات. يلا يلا fight fight، خلينا ننفذ لحم bot، عنده 60000 واحد. يلا هذا واحد، تعال تعال. بالله خفف على حنبوت شوية، لحنبوت جاي صار جالد 5 يا اخي، متفايض ضد 2 هذا الحنبوت. سلام عمرو حمود غير المسار، شبيك بلوت. هذا بيحكي من التواليت هذا ولا شو درعاوي صوته؟ اطلع من التواليت. اركب السماعات علي. اول شيء والله على عن بعد الموبايل عني لحظة. كفو حموده، اسطورة حموده والله مطير له براسه، والله مطيرها له. وين لحنبوت؟ انا بديش اخليه يا رب ضل هان موجود موجود. علي لا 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 خليه خليه اخر شيء، بضل اخر شيء شيء اسطوري ترى. تعال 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 انت تعال تعال. بدك تقطع مسيرة. يلا بس بسرعة بسرعة خلصوا ال room، خلصوا ال room بسرعة بسرعة، حاولوا تعملوا fightات سريعة تخلصوا ال room عشان نضل ننتظر. والله حموده بال shotgun بالبربار ما زي والله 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 جلد، والله حموده جلد لك 3. اوب اوب هذا الرابع والله جاب لك 4 killات، طير رؤوس يلا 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 لحنبوت بعده عايش عليه؟ والله اسطورة. لحنبوت عايش؟ لحنبوت عايش عايش موجود. يلا يلا يا رب هيك اخر fight. انا لحنبوت باقي 6، باقي 5 ضدكم، اجلدوهم وتضل انت ولحنبوت في الاخير. يلا اجلدوا ال5 اللي ضلوا الاخيرين وتضل انت ولحن. يو يو مستحيل. هذا واحد. يلا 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 خلي لحنبوت عايش بربك. تعال تعال تعال، هذا واحد هذا واحد هذا واحد. يلا يلا ورا ظهره واعطاها له. شارب قنيتين Red Bull وجاي حمود. والله شارب 10 Red Bull وداخل على ال room. فيك حموده، هدي هدي حناش. هدي حناش. كيفكم يا حناش؟ يلا يا حموده اعطيها له بال shotgun مرة ثانية. اوه حبة حمر 70 ب 70. كملوا بال pistol، كملوا بال pistol، كملوا بال pistol. فكر حاله يا خالي خالي، مش room fire بس. اخر zone يا خالي. اللي بفكر حاله تروح fight مع فتح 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 فتح. كملوا كملوا. يلا يا حموده، اللي يفعله حموده. easy easy ماهر easy. يلا يا اسطورة. والله حموده متحمس، شارب 2 Red Bull. يو يا وحش. جي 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 كفو كفو كفو. spam. 137. الحنبوت عايش ولا ميت؟ لا مش spam، موجود الحنبوت. باقي واحد ضدكم بس متفايت. يلا يلا ضل واحد ضل واحد. يا بتعرف انه انت عندك 6 one shot ولا حنبوت 6 one shot؟ والله وحوش. اقسم بالله. لا انا اخر واحد كل علي رح تضل اخيرا مواجهة الاساطير. لا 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 يلا لحن بسرعة. يلا هو مش مع واحد بس. ما يفعلوا يا ناس. فايتاته سريعة لحن بوت، هلا بطيرها له بسرعة. الله يا لحن. هذا ما بحب يعطي فرصة كثير للكلام، صار يضرب. هذا حرام. طيب والله الله يا لحن بوت. اوبا طيروا طيروا. يلا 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 fight الاساطير، ال fight الاخير الان، fight الاساطير. لحن بوت ضد حموده 3 ساعات. يلا لحن بوت بسرعة بسرعة يا لحن بوت. يلا يلا قبل ما يسكر ال zone بسرعة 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 بسرعة. اضربوا الاخير يلا، ما هم يتواجدوا الاثنين. يلا حموده يلا يا اسطورة. اوب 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 اوب. ما منهم سوف يطير راسه الثاني. لحن بوت صار يضرب اصفر لحن بوت. لا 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 حرام والله كانت رح تكون fight. أوب أوب أوب. والله وحش لحن بوت. لا ضرب اصفر حرام حرام. يا لحن بوت لعب، حاول. شفت ال zone صغر. كفو لحن بوت والله وحش. لحن بوت ايش بيه صار لك يا لحن بوت تضرب اصفر؟ ايش بيه صار لك؟ علي علي سمعت العربي الضعيف علي. علي سمعت العربي الضعيف.